أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. ما شاء الله. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. وما
شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم.